السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة فطور كاع الشعب الجزائري. صحة فطوركم، نسيت. جمال بلعزوقي، جيناكم من مدينة عريقة اللي هي مدينة مدية، وجينا القصبة العريقة، يتسمى presque les mêmes traditions، مدينة مدية والقصبة. حنا beaucoup plus جيت مع الزوجة الكريمة، أول رمضان معها، حبينا نبدلو la routine تاع la cuisine و toujours هي مسكينة مع la cuisine. شفنا l'offre هذا مع l'agence de voyage. Bon، هنا نعرفوا القصبة، جينا على جال la vue تاعها، القعدة في السطاح و beaucoup plus التقاليد تاع المنطقة بدات تروح من بلادنا شوية. حبينا نعاودو نسترجعوا الذاكرة والتقاليد تاع القصبة. الفطور ما شاء الله، القعدة تاع الشعبي، هنا الناس نعشقوا في الشعبي، ناس مدية يعشقوا في الشعبي كيما ناس القصبة، وماذا بينا نزيدو نزورو كاع الولايات تاع الوطن.